السلام عليكم خاوتي، صباح الخير، صباح النور، صباح الانوار، صباح اللوزي. مرحبا بكم خاوتي، ديما جديد ديما l'affaire عند عبد الباسط. جبنا لكم سلعة و qualité وسومة، اليوم تشريو كاع. كون نقول لكم ان les prix هيجو صح. دخلتنا هادو les couettes deux places trois pièces. شوف les motifs، الله يبارك، les motifs ما شاء الله تحفة الناظرين. بصح كي لنا ال prix هادي بشحال؟ couette trois pièces ب180 ألف. هذه راهي ب180 خاوتي، راهي solde. مرحبا بكم خاوتي، مفيني على الاخر بالمخايط تاعها بال couette à fibre silicone كلش. شوف الله يبارك les motifs، الله يبارك تحفة الناظرين. مرحبا بكم خاوتي، دخلتنا في ال fleuri هكذا les motifs ما شاء الله. دخلوا les motifs خير ربي، سلعة لوزي. شوف هذاك ال motif هكذا الله يبارك، 180 برك. couette trois pièces ب180 بالسفيفة، couette silicone à fibre كلش. انساي ما يزيديش les couettes، اجري واحدة ب180 وحبسي. شوف هذه الله يبارك، روعة. شوف السفيفة ب180، نتحداكم تشريها ب180 مادام من غير عند عبد الباسط. عبد الباسط انتي فاريا l'affaire ب180 ألف. مرحبا بكم خاوتي، 180. وزاد دخلتنا هذه محبوبة الجماهير، هذه couette couvre-lit هذه تاع الأرنب هذه الله يبارك. شو روعة، دخلت في ال rose، في البيج، في ال saumon، في ال vert، في الأبيض، في ال blanc cassé. دخلونا هذه بقوة، هذه 300 ألف، 300 ألف يعني prix imbattable. من غير 300 ألف ما تشريش يا مدام. 300 ألف وانتي مقلشة ال couvre-lit تاعك chambre، وانتي مقلشتها غير 300 ألف. نهضروكم بالخفيف في اللوزي سلعة. شوف هذا الله يبارك، ني 380 يا 400، تحطيم الأسعار 300 ألف و quantité و l'emballage من مليح، métrage الكبير كلش و l'emballage. L'emballage الواقف مش تخفيف هذاك اللي يتقطع ثم ثم، والله l'emballage الواقف وال métrage الكبير وسومة و qualité و finition finition. ما تحيريش روحك، تلقى خيط زايد تقلبيها عند عبد الباسط. رانا متواجدين في طريق اللور فوق la clinique بهلولي، فوق مصحة تاع فوق مصحة بهلولي en face lycée premier novembre، محلات عبد الباسط. ها خاوتي راكم تلقاو البضاعة برا، مرحبا بكم. زاد من بعد دخلنا arrivage جديد سومة و qualité. مرحبا بكم خاوتي، ما تحيروش روحكم لف.